برشا محبين النادي الافريقي قاعدين يتبعوا فريق ديجون باش يتفرجوا فيك. صحيح، والله اول ما جيت كي صححت لهنا ال page نتاعهم déjà اللي على الفيسبوك كانت فيها 50,000 ولا قداش، ولات فيها 130,000. جمهور ال club دخل الكل presque. حاجة بالحق تفرحني انا برشا، خاطر ال clubistes الكل، que ce soit حتى في ديجون لهنا فما برشا clubistes ديما يجيو وديما يساندوا فيا في l'entraînement، في الماتشوات. donc فرحان برشا بالحكاية ذيا، والحمد لله حاجة تشرف انه واحد يقعد محبوب حتى كي يخرج من جمعيته. قاعد تفرج في النادي الافريقي اسامه؟ bien sûr، bien sûr، تبع فيهم حتى في l'entraînement، نعرف ايش فما واش ما فماش. شنو رايك في مباراة البارح ضد النادي الرياضي الصفاقسي؟ والله الحقيقة مباراة كبيرة برشا، يعني surtout مش سهل باش ترجع contre صفاقس بعد البونتو اللي قبلناه. donc فما caractère في l'équipe، فما expérience. الحمد لله الاولاد رجعوا في الطرح وربحوا الماتش. انا بالحقيقة فرحان برشا بال performance اللي عملوها، بال volume de jeu اللي عملوه. هذا يوري اللي فما جمعية قاعدة تخدم، فما groupe نظيف برشا. انا نعرف بالقدا بالقدا معناها ال vestiaire، ونعرف بالقدا بالقدا ال staff نتاعنا، staff technique. ان شاء الله يكملوا يخدموا على رواحهم وجمهور يدز معاهم للاخر، ان شاء الله فما كان الخير. شنو رايك في المنتدبين الجدد نتاع النادي الافريقي؟ الحقيقة من الاول كنت خايف عليهم من ال pression، من كل شيء. الحمد لله دخلوا في الجو فيسع فيسع، قاعدين يقدموا في اداء باهي، surtout معناها سليمان وريزيكي l'attaquant، كيف كيف حتى اسامة معناها قاعد ملي كي يدخل قاعد يعاون. donc بالوقت باش يزيدوا يعطيوا اكثر، باش ياخذوا الثقة في رواحهم اكثر، يستانسوا بالجو نتاع ال club. ان شاء الله باش يزيدوا يطوروا في المستوى نتاعهم وينفعوا ال club بالقدا بالقدا. تجربة ديجون بالنسبة ليك فرصة للعودة للمنتخب التونسي؟ صحيح والله، قررت باش نخرج لاوروبا، نحب نشوف حاجة جديده، نحب نقدم، نحب نتحسن. كيف كيف زاد نحب ماذا بيا نرجع للمنتخب في اقرب وقت. نخدم على روحي هنا، نعطي 100%، وبعد شوي يقعد الناخب الوطني. ان شاء الله انا نتمنى انه نرجع للمنتخب، وهذه حاجة تشرفني برشا برشا. كلمة لجمهور النادي الافريقي، شنو تحب تقول لهم؟ ان شاء الله سنة عام باهي، وان شاء الله في اخر العام فما titre ان شاء الله.